ندعمكم خلال الايام المستمرة. مستمرين وياكم خلال من تيجي للازمة، احنا نحافظ عليكم ونريدكم ما تطلعون. ولو تجون ازمة بنزين، بس احنا حضرنا امورنا بنزين وكل شيء حضرنا. وانا شاركونا البيت اهل الناصريه. الدعم مستمر ان شاء الله. هذا الجماعة مستمرة.